السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة يا شباب عن أسرار في زرار الصوت اللي في الموبايل، وإزاي تقدر تقفل البرنامج عشان محدش يلعب في التليفون بتاعك، وإزاي تستخدمه في حاجات تانية كتير. أول حاجة هننزل برنامج كاينو اللي هو ده، هنفتحه كده. كاينو هو ده البرنامج. هندوس على نيكست، وهنعمل هنا هندوس على الزرار اللي علي الصوت. هنقول مثلا هنضغط 3 2 عالي و2 واطي، وهندوس نيكست. بعد كده هنعيدها تاني، 2 عالي و2 واطي على زرار الصوت. هنختار هنا سؤال، اي سؤال يعجبك، وهنكتب اي اجابة عشان وقت الفيديو. وهندوس على نيكست، ندوس هنا جريت، اوكي، عشان نديله الصلاحيات. ندوس سماح له بالدخول، وبرضو هنا التانية سماح. هندوس على فينيش، وكده هو يبقى عند البرنامج ده برنامج ملاحظات، فمحدش هيتوقع ان انت بتقفل بالبرامج بتاعك عن طريق تعلية الصوت وتوضيحها. هندوس على الصح، هنروح عاملين الرقم اللي احنا عاملينه، سهمين فوق سهمين تحت. هروح فاتح معانا زي ما انتوا كده شايفين، هنروح مفعلونه من فوق قفل. هنقفل مثلا الفيس، هنقفل مثلا الفايبر. هنطلع نفتحه مع بعض. ادي الفيس، هيجيب له الشاشة المظلمة دي كده، هو مش شغال عشان محدش يعرف يخش على الفيس بتاعك. هنعمل احنا الرقم السري بتاعنا هنا، سهمين فوق سهمين تحت، فتح معانا. وكنا عاملين على الفايبر. كده احنا عرفنا ايه القفل. لو انا مش عايز حد يلعب في البرامج بتاعتي على التليفون، ازاي؟ ادي الفايبر، هيجيب له نفس الحاجة. كان التليفون هنج علق معاه مش شغال، هندوس سهمين فوق سهمين تحت، اشتغل. ودلوقتي يا شباب هوريكم برنامج تاني نقدر نستخدم زرار الصوت، ان انا اشغل مثلا كشاف الموبايل، اعمل حاجات تانية كتير عليه. وهو البرنامج ده، بوتون ميبر. عندي هنا هدوس على اذهب تحت عشان ادي الصلاحيات للبرنامج، وادوس على اوكي عشان يشتغل. هو دي فوق تفعيل موافق، وهندوس على أزرار الصوت مثلا، وهندوس على كلمة تعديل نشغلها فوق. طبعا الصوت عندي بيعلى بنقرة واحدة، هندوس على نقرتين متتاليتين، وهنقوله مثلا هنستخدمه في تشغيل الكشاف أو في لقطة شاشة. نستخدمه في لقطة شاشة. كده أنا أضغط على زرار الصوت مرتين، هيعمل لي لقطة شاشة.
زي ما انتوا شايفين باخد لقطة الشاشة عن طريق ان انا اضغط على زرار الصوت مرتين، وكده احنا وصلنا لآخر الحلقة، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا بالبرنامجين دول ومع قصص ومعلومات عليه.